السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابي الأعزاء. كل سنة أو كل عام وأنتم بخير. اليوم بعون الله تعالى هنبدأ في أول أو تاني بارت أو تاني جزء من أجزاء المحاضرة الأولى، آسف أو المحاضرة الثانية. كنا في المحاضرة الأولى اتكلمنا على الانترودكشن للكلينيكال فارماسي، وشوفنا رول أو دور الصيدلي في المستشفيات وإيه اللي بيقوم بيه. وفي الجزء الثاني من المحاضرة الأولى اتكلمنا على الدراجز ان بريجنانسي، وشفنا كل الأدوية اللي هي بتبقى سيف أو آمنة في فترة الحمل، وكل الأدوية اللي بتعمل تراتوجينيستي أو بتعمل تشوهات جنينية أو بتسوي أو بتعمل أبورشن أو إجهاض في فترات الحمل الأولى أو الستيج الأولى من الحمل. يعني كنا عرجنا على كل هذه المواضيع واتكلمنا فيها باستفاضة في الجزء الثاني من المحاضرة الأولى. ده بالنسبة لي هو المحاضرة الثانية، وهنبدأ نتكلم على الكومن إلنس أو الأمراض اللي هي موجودة في بتقابلها في صيدلية المجتمع أو الكوميونتي فارماسي. وطبعا مقسم الى سيستم الريسبيراتوري سيستم والجي اي تي والسي ام اس، هناخد فيه الانسومنيا والهيدك، وطبعا امراض التي تصيب الومنز او الومن هيلث، وامراض الدرماتولوجي او بعض مشاكل الدرماتولوجي. اول محاضره اليوم ان شاء الله او اول جزء اليوم في الريسبيراتوري سيستم احنا هنتكلم على 4 امراض في الريسبيراتوري سيستم. هنتكلم على الكوف الكحة، وهنتكلم على الكومن كولد، وهنتكلم على الالرجيك راينايتس حساسية الجيوب الأنفية، وهنتكلم على السوس روت أو احتقان أو التهاب الزور. فأول جزء النهارده في الكومن إلنس في الريسبيراتوري سيستم هنتكلم عن الكوف. زي ما انا قلت واتفقنا ان احنا بعون الله تعالى هنتكلم عن كل مرض من الأمراض بطريقة ما، ألا وهي إن أنا هبدأ أشوف الديفينيشن أو تعريف هذا المرض إيه، وبعد كده البريفالنس أند إبيديميولوجي يعني مدى انتشار هذا المرض أو حدوثه من ضمن الأمراض الأخرى. وبعد كده هنتكلم يا جماعة على specific questions asked to patient، يعني إيه الأسئلة اللي أنا هسألها للبيشنت أقدر من خلالها conclude أو أستخلص أو يعني أستنتج في النهاية خالص ممكن هذا المرض يقرب من إيه، أو هذا المرض يبقى قريب الشبه بإيه، أو هذا المرض الدياجنوز بتاعته أو تشخيصه إيه. وبعد كده هتكلم على الكوزس بتاعة المرض أو أسباب هذا المرض، وبعد كده في الآخر خالص هتكلم على التريتمنت أو إزاي أعالج هذا المرض. فهبدأ بالكوف الكحة يا جماعة هي عبارة عن بروتكتيف ريفلكس، يعني عبارة عن أكشن أصلا اوريدي أو حاجة بيقوم بيها ريسبيراتوري تراكت مجرى الجهاز التنفسي. لو دخل أي إيريتنت أو أي شيء غريب يعمل إريتيشن أو يعمل ستيميوليشن أو يعمل يعني إثارة للجهاز التنفسي، فبالتالي يبدأ الجهاز التنفسي يعمل حركة ما إن هو يبدأ يطرد هذا الجزء أو هذا الشيء الغريب. فالغرض الرئيسي من الكحة هو بروتكتيف ريفلكس. الغرض الرئيسي منه إن هو كلير ذا ايرويز، يعني يبدأ ينظف مجرى الجهاز التنفسي عشان يقدر الشخص او يقدر المريض يتنفس بصوره او كان كونتينيو اتس بريس او التنفس بتاعه بصوره نورمال او صوره طبيعيه. طيب بيقول لك ان الماجورتي او من زي ما انا قلت في المحاضره من 85 ل 90% من الحالات اللي هي هتجيلك في الصيدليه كسبب من اسباب الكحه هي فيرال انفكشن، ونوع معين من الفيرال انفكشن اللي هي الراينو او الرينو فيرال او رينو فيروس. ده نوع من انواع الفيروس اللي هي بيسبب حوالي 85% من اسباب الكحه اللي بتيجي في الصيدليه، وال 15% او ال 10% الباقيين هبدا اقول على اسبابهم. يبقى طبعا الكحه ممكن ما تجيش كحاجه مستقله، لا تيجي كمان باعراض اخرى مشابهه ليها او اعراض اخرى ملاصقه ليها اللي هي اعراض الكومن كولد او اعراض البرد. ده بالنسبه للديفينيشن. طيب بيقول لك ان الكحه ليها نوعين، يعني بتتوصف على ان هي تبقى برودكتيف يعني ببلغم او كحه بسبيوتوم اللي هي بيسموها شيستي، او كحه نون برودكتيف او كحه دراي. الكحه الجافه بتبقى دراي اسمها دراي او تايت او تيكلي. دول 3
اسماء للكحه نون برودكتيف او الكحه الناشفه. طيب وكلاسيكالي يعني الكحه بتصنف او تشخص على ان هي لا اما اكيوت لا اما كرونيك، واحنا قلنا يا جماعه في طبيعتها يعني، واحنا قلنا يعني الفرق بين الاكيوت والكرونيك. الكرونيك ديت حاجه نوت كيورد، يعني بتاخد ليها تريتمنت وبتستمر، هذا العرض موجود زي الهايبرتنشن زي الدايابيتس. واكيوت يعني الانسيدنس بتاعها او حدوثها سريع وقوي. فده الفرق بين بس الحاجه ممكن يبقى ليها كيور او ليها تريتمنت تاخد مجال من الوقت 3 اسابيع شهر او اكثر، وتبدا يحصل منها كيور او يبدا يحصل منها شفاء تام. فده الفرق بين الكيور والكرونيك. فالبريتش ثوراسيك سوسايتي جايد لاين اللي هو الجمعيه الانجليزيه للصدر، وده اخر حاجه اللي هو 2006. احنا اتكلمنا عن الجايد لاين ان هي ممكن تحدث سنويا او تحدث كل سنتين او تحدث كل 3 سنوات، ولكن في جايد لاين كمان لتوصيف الامراض. يعني توصيف الامراض ليه جايد لاين اخر، يعني في جايد لاين اخرى لتوصيف الامراض. فدي ثابته من 2006. بيقسم الكحه الى 3 اشياء، يا اما اكيوت وديت بتكون اقل من 3 اسابيع يبقى less than 3 weeks، او كرونيك ان الكحه مور ذان 8 ويكس يعني اكتر من 8 اسابيع. طيب يا دكتور ما في منطقه اريا او منطقه فاصله ما بين ال3 اسابيع وال8 اسابيع، ماذا تسمى؟ هل هي اكيوت ولا هي كرونيك؟ المنطقه دي يا جماعه بيسموها منطقه جري اريا، يعني منطقه رماديه. ما اقدرش في هذه الحاله اقدر اوصف الكحه على ان هي كحه كرونيك او كحه اكيوت، ولكن هي بيقول لك ان هو كل الكحه او كل انواع الكحه اللي بتحصل او كل انواع الكحه اللي هي كرونيك هي اصلا اوريدي بدا اكيوت واستمرت واصبحت كرونيك بعد ال8 اسابيع. فبيقول لك ان المنطقه دي اسمها منطقه جري اريا او منطقه رماديه ما بين ال3 اسابيع وال8 اسابيع، فلا تقدر تقول عليها ان هي اكيوت كوف او ولا ان هي كرونيك كوف. طيب البريفالنس والابيديميولوجي يعني الحدوث ومدى انتشاره من ضمن الامراض الاخرى. بيقول لك ان الاحصائيات بتقول لك ان طبعا الاكيوت كوف او الاكيوت كوف اللي هي تسبب بالفيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن URTI، فيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن اللي احنا قلنا 85% ل 90% من الحالات. ده يمثل تقريبا 20% من الكونسلتيشن اللي ممكن تيجي او انت تشوفها او حتى الطبيب يشوفها. بيقول لك ان السكول تشيلدرن يعني الاطفال في عمر المدرسه او في عمر المدارس او هم في المدارس تقريبا 7 ل 10 ايبيسودز ممكن تحصل من الكحه، يعني ممكن يحصل الكحه 7 ل 10 مرات في السنه. الناس الكبيره او الادلت ممكن تحصل من 2 ل 5 ايبيسودز او حدوثها على امدار الير. طبعا الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، ابر فيرال ريسبيراتوري تراكت انفكشن او الاكيوت فيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن اكسهبت سيزوناليتي يعني مرتبطه بسيزون، مرتبطه بمواسم. الهاير انسيدنس بتاعها او حدوثها الاكثر بيكون في الوينتر مانثس، يعني في الشتاء اللي هي تمثل الشهر الثاني عشر والاول والثاني، هذا اكثر حدوثا للفيرال يعني الكحه اللي يكون سببها فيرال انفكشن والراينو فيرال بالتحديد. طيب الديفرنشال دياجنوزس هبدا يعني اوصف او اشوف بقى الاسباب اللي هي او كوزز بتاعه الكحه. عندي كذا كوز او كذا سبب من الاسباب للكحه. اول سبب من الاسباب انا بتكلم على most likely viral infection، يعني نسبه الحدوث اللي هي اكثر شيوعا او اكثر شيوعا اللي هي الفيرال انفكشن اللي هي بنتكلم احنا على 85 ل 90% من الكيسز. طيب وفي حاجات بقى اسباب اخرى للكحه اللي هي بيسموها لايكلي او اقل يعني ايه شائعه، مش اكثر شيوعا بقى شائعه. دي بيكون ايه بقى؟ بيقول لك اللي هي upper airways cough syndrome، يعني الالرجيك راينايتس بتسبب نوع من انواع الكحه بيسموها upper airways cough syndrome. هنا التهاب الساينسز اللي هي الاربعه ساينسز اللي موجودين يعني في منطقه الساينس تحت النوز، دي عباره عن مجرى التنفس او مجرى الهواء اللي بيدخل منه من الخارج، بيدخل على هذه المنطقه. اول شيء يعني الهواء من الخارج يدخل على منطقه الساينس، فاما المنطقه دي يحصل فيها اي نوع من انواع الالتهابات او اي مثلا انفكشن تحصل في المنطقه دي، يبدا يحصل فيها تلتهب او يحصل فيها التهاب، فبيبدا الالتهاب له افرازات
زي ما احنا عارفين. الافرازات دي بتنزل على منطقه الثروت او منطقه الزور، وتبدا الانسان يحس باستمرار ان هو محتاج ان هو ينظف زوره باستمرار. يبقى من اسباب الكحه الشائعه هو هذا الالرجيك راينايتس او التهاب او ساينوسايتس او التهاب الجيوب الانفيه. طبعا ده اساسها او بالنسبه لها السبب الرئيسي هو الالرجي، ودي بتبقى اكيوت طبعا، يعني ده السبب الرئيسي. في نوع كمان اللي هو اكيوت برونكايتس او التهاب الشعب الهوائيه اللي هو بيكون اكيوت، وده برضه سببه بيبقى فيرال ان نيتشر، ده السبب الرئيسي اللي ممكن يحصل بالنسبه له. طيب الانلايتلي بقى، يعني الاقل شيوعا او ان انت ما تشوفهاش، الكروب اللي هو الخناق، وده بيكون سببه من ضمن الاسباب الرئيسيه مش بقى فيروس اللي هو الراينو فيروس، لا بيكون بارا انفلونزا فيروس. ده طبعا بيكون في الاطفال الصغيره اقل من سنه او من سنه لحد سنتين، وبيبدا يحصل ضيق شديد او يعني في مجرى التنفس، فبيبدا يخلي الطفل لا يقدر يتنفس كويس ولا يقدر يكون صوت الكحه صوت ليها صوت غريب شويه، بيسموها بارك لايك او سيل لايك، يعني زي صوت كلب البحر كده. فهوريكم صوتها دلوقتي لما يوصل لهذا السبب من الاسباب اللي هو الكروب. ده اول سبب، طبعا كل الاسباب دي احنا نشرحها بالتفصيل بعد الان يعني. تاني سبب اللي هو الكرونيك برونكايتس او التهاب الشعب الهوائيه المزمن او التهاب البرونكيوز الشعب الهوائي المزمن. ثالث سبب اللي هو الازمه او يعني الازمه الصدريه. رابع سبب اللي هو النمونيا او الالتهاب الرئوي الحاد. وخامس سبب اللي هو الايس انهبيتور، او ممكن في انواع معينه من مش بس الايس انهبيتور، بيتا بلوكر بتعمل كده، والنون ستيرويدال انتي انفلاماتوري النسيتس اللي هي ديكلوفيناك واشباهه بتعمل كده، ولكن الاكثر شيء بيعمل هذا هو الايس انهبيتور او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور، بتسبب كحه. طبعا في حاجات بقى اقل شيوعا خالص يا جماعه، اللي هي زي الهارت فيلير لا قدر الله، يعني الفشل القلبي، زي البرونكيكتاسيس. البرونكيكتاسيس هي عباره عن ان جزء من الاير ويز في اللنج، او يعني من مجرى التنفس او مسارات التنفس في الرئه بيحصل لها بيرمننت انلارجمنت، يعني بيحصل فيها ديستراكشن او ديسيز، او بيحصل فيها بريك داون يعني فيها في اللنج نتيجه انفلاماتوري ريسبونس، يعني انفلاميشن زائد لفتره طويله من الزمن يعمل حاجه اسمها برونكي اكتاسيس. تمام. طيب ممكن يكون سبب من ضمن الاسباب الرئيسيه بالنسبه له هو السد الرئويه اللي هي السي او بي دي، فدي سبب رئيسي ممكن يحصل منها برونكيكتاس اللي هي انفلاميشن او التهاب مزمن في اللنج ما تعالجش لفتره طويله من الزمن، فبيحصل بعد فتره ان هو يحصل ديستراكشن في هذه المنطقه او يحصل كومبليت ديستراكشن في اللنجز. طبعا في هذه الحاله لازم ادي تريتمنت معين او ادي نوع معين من التريتمنت. الفيرست تشويس بالنسبه لي الاموكسيسيلين، بيجي بعده الاريثرومايسين، وبيجي بعده الدوكسي سايكلين لعلاج البرونكي اكتاسيس. يبقى هذا النوع من اسباب الكحه لابد ان يصاحبه ان هو بياخد انتي بايوتيك معين او بياخد مضاد حيوي معين. من ضمن الاسباب برضه اللي هي مش شائعه يا جماعه اللي هي تيوبركلوزس اللي هو السل، لا قدر الله كانسر او سرطان الرئه، او نيوموثوركس. نيوموثوركس يعني معناها ايه؟ نيوموثوركس ليها سببين، ممكن تكون نتيجه تروما. انا البلورال كافيتي او المنطقه المحيطه بالرئه في طبقتين موجودين، اسم يعني البلورال كافيتي اللي يحيطوا بالرئه دي موجوده فيها ماده لزجه اللي هي بتساعد على تمدد الرئه وما بيحصلش اي مشكله من مشاكل الاحتكاك في هذه المنطقه. ولكن لا قدر الله لو دخل اير او دخل هواء ما بين هذه الطبقات بتاع البلورال كافيتي تعمل حاجه اسمها نيوموثوركس. نيوموثوركس تبدا الهواء يضغط على مجرى التنفس ويبقى فيه ضيق شديد في التنفس، ده نتيجه لا قدر الله حادثه يعني تروما، او ممكن يكون اخر مرحله من السي او بي دي او السده الرئويه بتعمل نيوموثوركس، ممكن الهواء يدخل في البلورال كافيتي ويسبب لي هذه المشكله، ده معنى نيوموثوركس. لانج ابسس يعني طبعا خراج الرئه. واخر حاجه جيرد اللي هي جاسترو اسوفيجال ريفلكس ديزيز اللي هي الارتجاع الحامض المعوي من المعده على يعني البلعوم وما فوق، فبيسبب برضو نوع من انواع الكحه نتيجه الالتهاب او اسف نتيجه الاريتيشن
او الاستيميوليشن اللي بيحصل في هذه المنطقه. يبقى دي يا جماعه الاسباب اللي احنا لمينها للكحه. منها اسباب اكثر شيوعا 85 ل 90%، ال 10 ل 15% يمثلوا لي الحاجات اللي هي الباقيه زي الابر اير واي كوف سندروم، او زي الكروب اللي هو انلايكلي خالص اللي هو الخناق، او الكرونيك برونكايتس، او الازمه، او النيمونيا، او الايس انهبيتور. في حاجات بقى مش شائعه خالص زي ان احنا اتكلمنا على بقى لا قدر الله الهارت فيلير، البرونكيكتاسيس، على التيوبركلوزس، على الكانسر، على النيوموثوركس، على اللنج ابسس، على الجيرد. طيب ايه الاسئله اللي هسالها للمريض؟ بالنسبه لي هبدا بقى في سبيسيفيك كويشن هبدا اسالها للمريض وابدا استخلص منها هذا اللي احنا بنتكلم عنه. وده الجزء الاول، وهرجع لكم تاني يا جماعه ان شاء الله.